Exercice 1. Il y a soit x, y de réel quelconque. Première question, montrer que 2 fois la valeur absolue de x inférieure ou égale à la valeur absolue de x plus y plus la valeur absolue de x moins y. Et la deuxième question, il on déduire que valeur absolue de x plus valeur absolue de y inférieure ou égale à la valeur absolue de x plus y plus la valeur absolue de x moins y. Troisième question, montrer que 1 plus valeur absolue de x fois y moins 1 inférieur ou égal à 1 plus valeur absolue de x moins 1 facteur de 1 plus la valeur absolue de y moins 1. نبدو أول كيستيون شنو هي؟ montrer que أول كيستيون montrer que 2 fois la valeur absolue de x inférieure ou égale à la valeur absolue de x y plus la valeur absolue de x moins y. ياك خلينا ناخدو واحد جوج أعداد في R سوا x y أبارتيان ها R. مزيان هنا مزيان غنديرو x شوف غناخدو 2 زيكس اللي عندنا حنا خصنا نبينو صغر من هاد دونك غنطالقو من هنا غنلقاو هادي غناخدو 2 فوا الفالور ابسولو ديال شحال تساوي هادي تساوي 2 فوا زيكس ها جوج الفالور ابسولو ديال جوج شحال هي جوج الفالور ابسولو ديال جوج هي جوج دونك نكتبها على شكل فالور ابسولو شنو هي هادي هي جوج فوا اكس فالور ابسولو عارفين بان ا فالور ابسولو ا فوا بي هي الفالور ابسولو ا فوا الفالور ابسولو بي كيلكو سوا ا بي ابارتيان ا ار. هنا هذه هي 2 هذه إيكال 2 في الفالور أبسولو إكس تساوي هي جوج تساوي الفالور أبسولو ديال جوج فوا إكس هذه شحال تساوي غنكتب إكس هي إكس زائد إكس ياك مزيان هنا مزيان اش غندير هنايا إكس زائد إكس غنزيد إكغيك ونقص إكغيك هذه شحال تساوي غناخد هذه مع هذه وهذه مع هذه هذه مع هذه وهذه مع هذه هذه شحال هذه هي إكس موان إكغيك بليس إكس بليس إكغيك هنا غنستعمل لينيغاليتي تريونغولير خصها انفيريور كاع شنو لينيغاليتي تريونغولير تيقول لك بأن A plus B inférieur ou égal à A plus B. Valeur absolue de A plus B inférieur ou égal à valeur absolue de A plus valeur absolue de B, tu veux quel que soit A ou B appartient à R. هذه سميتها l'inégalité triangulaire. Inégalité triangulaire. Ça s'appelle l'inégalité triangulaire. Donc, on s'appelle l'inégalité triangulaire. Donc, A plus B, la valeur absolue de A plus B inférieure ou égale à la valeur absolue de A plus la valeur absolue de B. Donc, la valeur absolue de x moins y plus x plus y, elle est inférieure ou égale à la valeur absolue de x moins y plus la valeur absolue de x plus y. مزيان دونك انا بينت بان دو فالور ابسولو دو اكس انفيريور وهي لا فالور ابسولو دو اكس موان يغريك بليس لا فالور ابسولو دو اكس بليس يغريك ما بغاو هذا عندنا لا لوا بليس كوميتاتيف دونك غنقلب هادي غتجيني اكس بليس يغريك بليس اكس موان يغريك دونك انا بينت هاد الاولى اللي بغاها دونك كالكو سوا اكس يغريك ابارتيان ا 2 فور فالور ابسولو دو اكس انفيريور وهي لا فالور ابسولو دو اكس بليس يغريك بليس لا فالور ابسولو دو اكس موان يغريك ثانيا قالت on déduire que la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y inférieure ou égale la valeur absolue de x plus y plus la valeur absolue de x moins y. ثانيا اش غتقول لي ان quel que soit x y appartient à r شبينا في الاولى بينا بان 2 fois la valeur absolue de x inférieure ou égale la valeur absolue de x plus y plus la valeur absolue de x moins y. ياك مزيان هادي عندنا دونك غتقول لي سوا غناخذ واحد جوج الاعداد سوا x y appartient à r. تقول لي ان 2 فوا الفالور ابسولو دو x هادي عندنا هادي عارفينها هادي اللي بينا في السؤال الاول دابا غنستعملوها باش نديدويو باش نستنتجو هذا هو الحل ديال السوليسيون تقول لي سوا x y appartient à 1 2 x le 2 valeur absolue de x inférieur ou égal à x plus y plus la valeur absolue de y moins x ولا x moins y بحال x moins y مزيان شوف الا قلت لكم هذه عندنا دابا الا قلت لكم بان y بليس x بليس y موان x اش غتقولوا لي سوبيريور ايكال شنو شوف هنا x بليس y بليس x موان y سوبيريور ايكال 2x هنا y بليس x بليس y موان x اش غتكون سوبيريور ايكال 2y صا مارش دابا غنسمي هذه ايطوال وغنسمي هذه 2 ايطوال غندير لا سوم غندير ايطوال زائد 2 ايطوال نشوف شحال تعطيني نجمع هادي مع هادي تعطيني 2 فاكتوريزي باغ 2 فاكتور دو فالور ابسولو اكس بليس الفالور ابسولو اي غتجيني انفيريور ايكال نجمع هادي مع هادي اكس بليس اي بليس اي بليس اكس هي اكس بليس اي دونك غتجي 2 فالور ابسولو اكس بليس اي غتجيني هادي لوطخ دونك بليس هادي هي الفالور ابسولو اكس موان اي وهادي غنعمل موان زان غتجيني هي موان اكس موان اي هادي شناهي دونك سا ايكيفالون ديال كو 2
facteur de valeur absolue de x plus la valeur absolue de y inférieur ou égal à 2 fois la valeur absolue de x plus y. هادي شناهي؟ هادي الفالور غنمسولي اللي قلتلك من قبيله الفالور غنمسولي دو ا فوا بي راه هي الفالور غنمسولي دو ا فوا الفالور غنمسولي دو بي. دونك الفالور غنمسولي دو موان 1 فوا اكس موان يكغيك شناهي؟ هي الفالور غنمسولي دو موان 1 هي واحد وغتبقى لنا غير الفالور غنمسولي دو اكس موان يكغيك. دونك هي الفالور غنمسولي دو موان 1 هي واحد فوا الفالور غنمسولي اكس موان يكغيك هي الفالور غنمسولي اكس موان يكغيك. دونك هادي زائد هادي صافي 2 فوا الفالور غنمسولي اكس موان يكغيك. صافي ça équivalent de 2 fois la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y inférieur ou égal à 2 fois هادي x plus y plus x moins y غنعمل جوج غتجيني الفالور absolue de x plus y plus la valeur absolue de x moins y. Alors on simplifie par 2, ça équivalent à dire que la valeur absolue de x plus la valeur absolue de y inférieure ou égal à la valeur absolue de x plus y plus la valeur absolue de x moins y. جينا نشوفو السؤال شنو قالك مونطري اون ديدوير يستنتج اون ديدوير يعني خدم هادي هادشي اللي خدمنا اون ديدوير كو فالور غاسو دو اكس بليس فالور غاسو دو ايغريك انفيريور ريغال فالور غاسو دو اكس بليس ايغريك بليس فالور غاسو دو اكس موان ايغريك. هاي احنا لقينا بان فالور غاسو دو اكس بليس فالور غاسو دو ايغريك انفيريور ريغال فالور غاسو دو اكس بليس ايغريك بليس فالور غاسو دو اكس موان ايغريك. دونك نكتبوها نقول لك كالكو سوا اكس ايغريك كاين في ار فالور غاسو دو اكس بليس فالور غاسو دو ايغريك inférieur ou égal valeur absolue de x plus y plus valeur absolue de x moins y. هذه هي اللي استنتج هذه حنا استنتجها. دابا غنشوفو كيسيون 3 قالك مونطري كو 1 بليس فالور absolue de x fois y moins 1 inférieur ou égal 1 بليس valeur absolue de x moins 1 facteur de 1 بليس valeur absolue de y moins 1. troisième question تاليش قالك مونطري كو غنقول لي سوا غنخدم على واحد جوج اعداد اكس يكغيك فين كاينين خدام في ار سوا اكس يكغيك ابارتين ا غنجي غندير 1 بليس اكس يكغيك موان 1 غندير تساوي خاصني نبقى غادي تلقى انفيريور ويغال هاد مزيان. غنسالو من المأمورية اش غنديرو غنبوزو واحد اللعيبه غنديرو هنايا نوع حاجه نديرو اون بوز اي غنبينو هادي ياك. دونك غنبوزي انا اي هي هادي ونبوزي في هي هادي غنبوزي اي u égale à x moins 1 v égale à y moins 1 مزيان. دونك انا كتبت y moins 1 هي v وكتبت x moins 1 هي i. دونك x y moins 1 اش غتكون؟ خاصني نعرف x فوا y moins 1 اش غتكون. انا نحسبها ونشوف. هنا كاين اللي جيت تشوف كاين ملتيبليكاسيون x فوا y. انا عندي هاهي x فوا y دونك غنضرب هادي في هادي غندير i فوا v نشوف شحال تساوي. هادي في هادي شحال هي x moins 1 فوا y moins 1 شحال تساوي هي x y سافوا سا ناقص اكس وهذا فوا هذا ناقص y وهذا فوا هذا زائد واحد. مزيان انا اش نقلب على اكس y موان 1 دونك اكس y نقص واحد ونزيدو في الاخر دونك موان اكس موان y بليس 1 موان 1. هاد موان 1 اللي نقصو خاصنا نزيدو بليس 1 صافي. دونك هادي هي اللي باغي هنا دونك اكس y موان 1 نخليها هنا. هاد موان اكس غنكتبو غنجيب لي واحد هنا وهاد موان يكغيك غنكتبو غنجيب لي واحد هنا. دونك هادي شحال هي اكس يكغيك موان 1 موان شو غنعمل موان غتجيني موان اكس اش غتبقى ليا تولي موان 1 هنا غنعمل موان غتجيني يكغيك غتجي هنا موان 1 مزيان. هادي هي اكس يكغيك موان 1 موان شنو هي هادي هي اي موان شنو هادي هي في. دونك غتقول لي دونك لقيت اكس فوا y موان 1 تكتب على هاد الشكل. لقيت انا اكس y موان 1 تكتب على شكل اي فوا في بليس ندير الجهه الاخرى بليس اي بليس في. هاديك شنقلب عليها دابا غنرجع هنا اش غنكتب 1 بليس فالور ابسولو دو اكس y موان 1 نسهلها نقول لك هذه هي 1 بليس غنخدم ب اي و في فالور ابسولو دو اكس y موان 1 شنو هي يو اي فوا في بليس اي بليس في صافي. هادي شحال تساوي؟ هادي غنطبق على اللي قالت لي تريونغولير هادي هي ا وهادي هي بي دونك سا انفيريور او ايغال 1 بليس اش غتجيني هنا غتجيني هي u فوا في بليس u انفيريور او ايغال بليس الفالور ابسولو دو في. هنا غنطبق اللي قالت لي تريونغولير غنسيبوزي ديال ا ونسيبوزي ديال بي غتجيني هي 1 بليس u فوا في بليس u بليس في ياك مزيان.
هادي انفيغيور ويكال. غنعمل لا جيتو تشوفوا، شوف غنكتب هادي عاوتاني نستعمل. شنو هي هادي؟ قلت لكم بان فالور ابسولي دو ا فوا بي هي الفالور ابسولي، فالور ابسولي دو ا فوا بي شنو هي الفالور ابسولي دو ا فوا الفالور ابسولي ديال بي، ياك؟ دونك هادي شنو هي الفالور ابسولي ديال يو فوا الفالور ابسولي ديال في بليس الفالور ابسولي ديال يو بليس الفالور ابسولي ديال في، ياك؟ دونك هادي انفيغيور ويكال. شوفوا لقيتو هنا اي هنا اي، ولا هنا في ولا في، نعملو سوا باي سوا نعملو في، نعملو باي. دونك ان بليس الفالور ابسولي ديال اي عامل دي في فاكتور دو في بليس ها اي عملت بي، غيبقى لنا واحد حيت هنايا هي اي فوق واحد بليس واحد بليس ديك في لي باقا. دونك هادي شناهي؟ هادي الفالور ابسولي ديال اي، ياك؟ عامل لي فالور ابسولي ديال في بليس ان جاي شاد لي هنا بليس في، غنجيب هاد واحد هنايا بليس ان، غادي ندير لها قوسيره بحال بحال. لا جيت تشوفوا عندي هنايا هادي وعندي هادي، غنعمل بها تاني، غتجيني هي الفالور ابسولي ديال في بليس ان فاكتور على شنو؟ فاكتور هاد الفالور ابسولي ديال اي، وهنا غنضربها في واحد، دونك بليس واحد. مزيان. هادي شناهي؟ هادي هي لا سومي كوميتاتيف، دونك بليس الفالور ابسولي ديال في فوا ان بليس الفالور ابسولي ديال اي. دابا غنعوض اي و في بالقيمات ديالهم، دونك هادي هي ان بليس في شناهي؟ في هي إكغيك موان زان، إكغيك موان زان، وهنا الفالور ابسولي فوا ان بليس يو. يو شناهي؟ يو شناهي؟ هي اكس موان زان، دونك هي اكس موان زان اون فالور ابسولي ونسد القوسين. مزيان. هادي انفيغيور ويكال. اجي طلبوا لي ان بليس اكس موان زان، لقينا بينا بان كنا درنا في الكور بان لا لوا ملتيبليكاسيون كوميتاتيف، دونك هي ان بليس فالور ابسولي ان بليس اكس موان زان، هنا غندير فيها ان بليس فالور ابسولي إكغيك موان زان. دونك هادشي اللي قالك ديمونطر.